هلو شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ علاو. اليوم حلقة جديدة، فيديو جديد، واليوم مقطعنا راح يكون على لعبة البحر. راح نكون احنا بالبحر. هلا اول شي لازم نسوي تجميع. okay، هو بالبداية قاعد يعلمنا ايش راح نسوي. ولا تنسوا ال like والاشتراك، وهدفنا 300 مشترك. هو صح هواية، بس هذا هدفنا. اخذناها، دوس. لازم بعد مرة ندوس، اي ندوس على الجنطة. اكل سمجاية، اطلع. قاعد يقولولي okay، بعد شو لازم شو نسوي؟ اخذ ماي، نحطه، حط ماي، اطلع. يقولولك دوسنا، دوسنا، دوسنا. okay، بعد مرة هنا، اي هيج. ايش لازم؟ نشرب ماي. okay، اكلنا وشربنا ماي. بعد شو لازم نسوي؟ طب نكبر الجزيرة وحط 1، 2، 3. okay، شو نسوي هسه؟ نحط هنا. okay شباب، هسه ايش راح نسوي؟ okay، صندوق، هاي شنو؟ هيك تبدلها. okay، هسه نبدي بالصيد. ايش راح نسوي؟ okay، جزيرتنا انترست آلات. okay، شو راح نسوي هسه؟ خلاص بعد ما نسوي شي. okay، خلنا نتعلم الشغلات هاي، راح نسويها بعد شوية. شنو هذا؟ okay زين، نحتاج خشب. هاي شنو شباب؟ جزيرتي تاسست بس آلات. okay، بس آلات. ايش راح ناخذ هدية؟ لا، ولا شي. okay، هو هذا سوينا. okay شباب، اكو واحد صار له ساعة يقول بيدري بيدري. خذ هاي شنو؟ اروح، ما اعرف هاي شنو، خليها. شباب شنو هاي؟ شباب، اي الحمد لله راحت. نعدل الجزيرة شوي، نسويها أحلى. شو، خلنا نشوف. سويناها بالخطأ. okay، وينها؟ وين هاي؟ وينها مالت التعديل؟ اي هاي. هنا نحطها. okay، هسه راح تجيب كل الآلات مثل هاي. شيلها، حط، شيل، حطها بصف هاي بالضبط. شوفوا شباب، خشب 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 خشب، أكثر شي نحتاجه. okay، ايش راح نسوي هسه؟ خشب خشب. هسه اقول لكم شنو فائدة الخشب. لازم نطب هنا. شنو هاي شباب؟ اعلان، يا الله. okay شباب، طب هنا ونكبر الجزيرة. نعم، خشب خشب، تعال تعال تعال، لا تروح لا تروح. خشب. نحتاج هواي الخشب، أكثر شي نحتاجه باللعبة هو الخشب. هذا شنو؟ مجموعة خشب، package خشب. اوف على الخشب، اوف على الخشب. قاعد يجي اللي قلني اخذني. okay شباب. ما جتي الثانية. يا سلام. اوه خشب خشب خشب. okay اخذناها، هذيك جيبها. يا سلام جبناها. خشب، جمع جمع، اكثر شي نحتاجه باللعبة هو الخشب. يلا خذها، كفو. هسه راح نحاول بس نكبر الجزيرة، ما راح نسوي شي غير خشب خشب. اما راح نحاول نجمع خشب، لأن الخشب نحتاجه أكثر شي باللعبة. وخشب خشب هواي خشب. okay شباب، هذيك وحدة خلاص، هاي آخر اثنين. لا لا، هذيك الثالثة وخلاص. وشباب الخشب والله مفيد، بدون خشب ما نقدر نعيش شباب. ايه خلاص والله، لا هسه بعد ما اجمع خلاص، لانه بعد مو okay. اطبخ سمكاية. okay بلش هسه بناء الخشب. جمع سوي. okay نسوي على الجهة الثانية. okay شباب نسوي على اي جهة نسوي. okay شباب نجيب ذن الآلتين، انتظروا يا شباب. اللي يقول لكم اليوم انتهى الجزء الأول من هاي، انتظروا بس اجيب هاي آخر شي عمود ذنيك خلص الخشب مالتنا. okay شباب جمعنا خشب. واقول لكم شباب اليوم خلص المقطع، ومع السلامة. لا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة.